السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش نشوفوا فيديو جديد كينتي جديد ماردي لو 14 12 2021 رينيون ان كورس 4 في البو 3500 مترو. هاي لي 4 ديال 4 سنينات مع جوج قلق سماين. دونك قبل ما نشوفوا الكينتي ديال غدا ندويو على ديال اليوم. بالنسبه للعب ديال اليوم 8 الخاره لي سيليكسيونينا كان فيهم البونيس 3 اللي دار تقريبا 600 درهم، يعني تلعبهم ب8 غدي 6000 درهم، 672 درهم دي فيها 6000 درهم تهزها من اليوتيوب تلعبها هكاك ما تشوف لا هنا لا لهيه. ويلا زدتي خدمتي تقدر تقتل شي نمرة من تما فحال هداك الكنز والسات صبحو 200 بجوج بيهم عندنا. وصباح يتلعب الويت يتلعب الناف تا هو من الاتونسيون. دونك بالنسبة للكينتي ديال اليوم راه ما كان جا صعيب، جا ساهل وجات فيه لا لوجيك ديال اللعب مالغري الخلاص بزاف. دونك حنا 9 نوامر صبحو عندنا فيهم الكينتي، مي دوماج ما تلعبوش بتسعود بيهم. يعني كون داز ساز كنا نقدروا نشدو الكينتي ديالنا، بلي داز الويت قضية صعيبة حيت حيدناه، كان هو العود التاسع ديالنا وزال دوماج. عندنا 8 طوال فيهم البونيس 4 والبونيسات 3. دونك اون كومونس و تا 7 طوال فيهم البونيس 3 كاينين تا هما. دونك كل ما زدتي لعبتي كتر كي يجيك كتر. انا صراحه بقى فيا الحال حيت كان واحد السيد غادي يلعب 9 طوال ما حبساتو شي خدمه في المرسى دوماج، دونك ما كتاب لا ليه لا لينا، وكان داك 9 كان فيهم الكينتي. دونك دوماج اللي في الرزق هي اللي غادي تخاد. نتوما اصحاب اليوتيوب راه حنا عطيناكم الكامله، راكم عارفين نقاز البلاص خصك تلعب طويل. يعني 8 نوامر الخاره لي سيليكسيونينا كان فيهم بونيس 3 كما قلت لكم تقريبا 6000 درهم ها في البونيس. اللي يقدر يشد شي حاجه من اليوتيوب بصحه وهنيئا له حتى هو. دونك اون كومونس نوتخ كينتي ديال غدا افيك لو نيميرو 1 سي هوكسي Valios, l'entraîneur Vial, le jockey c'est Sharon, deuxième Flay. عنده هنا لي كورس ديال ستابل اي سيزيام في الهي. غدا عنده برومي اونديكاب ديالو و70 كيلو ديال الثقل، دونك سي مور. Et on continue avec le numéro 2, Baron de Berlin, l'entraîneur David Cotin, le jockey Nabet, 8e, 3e, 6e, 3e. Donc 2 في la ligne ديال 7 خاسر مع 7 وغالب 12. Pour moi le numéro 2 غناخدو هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 3, c'est Prince de Valois, l'entraîneur Lagnest Maker, le jockey s'est réveillé, deuxième staple, premier staple et deuxième. الهي داير دوزيام ما تبقى كله هي كي بلاصي توجور في لي كورس ديالو مالغري خاسر مع الكات راه غالب الكات وغالب تا الطريس. دونك بور موا هاد التروا يتلعب هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 4, être rouge, l'entraîneur Graal, le jockey s'est rayé, premier staple, 6e في الهي, deuxième staple كيدير ما بين الهي وما بين البلا و ستابل كيخلط. دونك يقدر يدير 5 غدا لي مالا، كيبقى خاسر مع الديس وغالب الطروا وغالب الويت، والطروا تا هو لقيتو غالبو في واحد لاكورس. دونك بالنسبه لي هاد الكارت غنلعبو هنا كطوكار. دونك ندوزو نشوفو رقم 5. Et on continue avec le numéro 5, c'est Alex Depayne, l'entraîneur les coiffures, le jockey c'est PR, arrêté, عنده les courses stable, واحد 3e 4e في الهي، on garde 4 ans. دونك لقيتو اريتا كطوكار مع الان وضرب 10 هو ديجا 10 من الخيول الممتازة، والعشرة
اللي ضربو كان غادي بكدا والسين تا هو طوكار. دونك بور موا غدا غندير واحد لاكاز ديال اتونسيون وغادي نحط فيها هنا هاد السانك. Et on continue avec le numéro 6, Kawasara, l'entraîneur Jorniek, le jockey Oliver Juin, femelle de 4 ans, 3e, 4e, 6e. وتبقى كل بلا بريمي handicap نتا هاد الفيميل اختاريت باش نقتلها سي مور. Et on continue avec le numéro 7, c'est Sex One, l'entraîneur Franck Nicole, le jockey Zuliani, 7e tombé, 2e et 5e et 10e في la musique ديال هاد لونغر دو 4 ans. دونك كيبقى غالب دو 12 et 14 وما خاسر مع حتى شي واحد، ولهذا غناخدو هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 8, Prince Kwali, l'entraîneur David Coutin, le jockey de Guise, 7e Steppel, 4e وعنده واحد برومي هنا et 3e. دونك الويت كيبقى خاسر مع الكات وبعيد، انا خديت الكات براسو كطوكار، الويت سي مور. Et on continue avec le numéro 9, Jolly Héritier, l'entraîneur Clayou, le jockey Smolder. ولي كورس هنا كلهم ستيبل، عنده واحد 4 في الهي و 4 في الهي جوج مرات. دونك غدا كيبقى بريمي اونديكاب ديالو، ما غاديش نقتلو في خطرة وغنديرو هنا 11 في اتونسيون 9. Et on continue avec le numéro 10, Erezon, l'entraîneur Cheyi, le jockey Lema John. دونك عنده 12e 5e et 3e. الكورسة الأولى اللي بدا في حياتو 9e، موراها مبقاش خسر. شوفو واش كي داير لونديكاب 100%. هاي 14 باردون، تقريبا فحال 16 باردون هي اللي كيمشي فيها وكيبلاصي. بور موا غيكون مخدوم ومزيان وشي ما تقدرش تجي وتقتلو. 5 ديجا لقيتو ضاربو عليها باش حطيتو في اتونسيون لما لا يكون هو الطوكار، وكيبقى صحيح على ال11 والكات يعني ضارب الكات. بور موا هاد 10 غنلعبو فحال الصحافات هنا كفافوري، يعني نزيد نمرة ونخسر عليها الفلوس وما نقتلهاش. Et on continue avec le Hongre يتلعب. Continue avec le numéro 11, No Chose One, l'entraîneur Cotel, le jockey Borin, 5e 3e tombé premier 9e et 8e. دونك كيبقى في لالين ديال 10 خاسر معاه، جا لاصق فيه ماشي خاسر معاه. دونك الا جا 10 يقدر يعاود يلصق فيه ال11، ولهذا غناخد ال11 هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 12, Erlieni Gretz, l'entraîneur Gaplendres, le jockey Lefebvre, 10e, 2e, 1er et 5e. Donc 12 كيبقى غالبو 7 2 et 4. 7 2 و 4 كلهم خديتها، يعني في لالين ميمكنش تجيو تقتلو. غنضيفو هنا مع صحاب اتونسيون الى غادي نلعب في الاخر نزيدهم 12 درهم ديالهم، ونقدر نهز شي واحد فيهم بار اكزومبل 5 ولا هادي اللعب طويل راه نزيدو. Et on continue avec le numéro 13, c'est Bonaparte Forlong, l'entraîneur Parents Ricard, donc la famille ديالهم. Le jockey c'est Blot, 6e Steppel, 2e Steppel, 1er et 5e. 13 كيبقى خاسر مع 3 تا هو بعيد سي مور. Et on continue avec le numéro 14, c'est Exemia, l'entraîneur Seror, le jockey Senol, 3e Steppel, 3e Steppel. هاد سيرور واش جايب شي عاود خور ما جايب وقيلا هذا بوحدو 13.
14 جايب 14 بوحدو. دافيد كوتان اللي جايب 3 ولا مع 4 بالغير. دونك هاد اكسيميسيا فيميل خاسرة مع الساد تاهي سي مور. Et on continue avec le numéro 15, Walken Out, l'entraîneur David Cotin, le jockey Farsenad, 128 jours مجرة 128 يوم, 9e stable, 2e et 7e est arrêté, وعنده les courses صغار, c'est mort. Et on continue et termine avec le numéro 16, c'est On a Grande Storia, l'entraîneur David Cotin, le jockey Péchard Mel, 3e stable, 11e في الهاي, 1er stable, 8e. donc pour moi هاد السادسة هو سي مور. هنا بقاو 6 نوامر, نزيد معاهم هاد 5 هنايا 7 نوامر بين فافوري اوتسايدر توكار وجويزات في اتونسيون. شو هادشي نمرة زقلتها 1 4 5 تا هو ملعوب. دونك 6 و 7. إلا نزيد نمرة نقدر نزيد داك 6 لي برومي اونديكاب ديالو ما عرفناش شنو يقدر يزيد بلاص 5 في اتونسيون. هكا الاخوان غنكونو سالينا الكينتي ديالنا 7 نومرات من فافوري اوتسايدر توكار. هادو لي في اتونسيون خسر عليهم 12 درهم. دونك داك 6 هو اللي بقى. ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اون لي كين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا, بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان. كنضل الكينتي راه كاين في هاد 10 نويمرات هنايا. كملوا من راسكم وجبدوا وخرجوا. الله يعاونكم الاخوان.